عسلامة لي زونفون. ان شاء الله اليوم باش نكمل بارتي 2 نتاع لا ديريفي دون فونكسيون. المره اللي فاتت كيما شفتوا تعرفنا على تغوا اللي مشاش في الفيديو يمشي يشوفوا. المره اللي فاتت كيما شفنا تعرفنا على تغوا فورمول اللي هما كي تبدا عندنا الاف دو اكس ايغالا كونستانت شنو الديريفي نتاعها، اف دو اكس كي ايغالا ان فاريابل اكس اي شنو الديريفي نتاعها، والاف دو اكس كي هي تكون سو لا فورم دو اكس على بويسونس ان شنو الديريفي نتاعها. وان شاء الله اليوم باش نتعرفوا على تغوا فورمول جدد واللي هما كالاتي. اما قبل ما نبداو ما تنساوش باش تعملوا ابوني باش يزيدوا يشجعوني وتحطوا جيم وكومنتير مزيان كيفكم. باهي نبداو باول فورمول اللي هي كي تبدا عنا اف دو اكس ايغال ا راسين دو اكس. اكيد الكلكم شفتوا هذه سهله ياسر. dérivé de cette fonction هو شنو؟ f' de x égale x' اللي داخلاني prime sur 2 racines de x. كي تبدا عندنا f de x égale racine de x راهو الديريفي نتاعها f' de x égale à x' sur 2 racines de x. d'accord؟ هذه الفورمول الاولى. اكيد بعدش نعمل دي زيكزامبل على كل فورمول. الفورمول الثانيه كي تبدا عندنا f de x égale à 1 sur x. f de x égale à 1 sur x راهو الديريفي نتاعها هو f' de x égale à moins 1 sur x au carré. تحفظوهم ميهمنيش تحفظوهم، هذوما لازم تحفظوا خاطر تحفظهم توا تربحهم. تعرف باك تروازيام فاكولتي ديما هذوما يقعدوا ماشيين معاك طول حياتك مهما كانت الشعبه نتاعك، ديما يقعدوا ماشيين معاك. معناها تحفظهم توا ترتاح عليهم ومن بعد تلقاهم موجودين مخبيين في الجيب نتاعك. troisième formule اللي باش تعرفوا عليه كما قلت لكم كي تبدا عندنا f de x égale 1 sur x راهو f' de x égale moins 1 sur x au carré. troisième formule اللي باش نعرفوها اليوم اللي هي كتبنا عندي f de x égale 1 sur x à la puissance n. هنا البويسونس نتاعنا 1 علاش ما حطينا حتى شيء. هنا كتبدا n البويسونس اكبر من 1 2 3 4 5 moins 5 moins 3 moins ما نعرفش شنو. فهمت كده عدد هني الان تكون عدد كونستانت. دونك اف بريم dérivé de f de x égale à moins n. هاك الان هذيك تجيبها الفوق تحط moins n sur x à la puissance n plus 1. الان الملوطه تزيدها واحد. مفهوم ولا؟ لهني ديجا هي هذه جايه من هنا كيفاش لهني x على بويسونس 1 الام نتاعنا ولات موان 1 هوني، ولهني x sur x على بويسونس 1 بلس 1 اللي هي 2. نفس الشيء جبنا منها القاعده هذه. دونك كي تبدا عندي f de x ايغال 1 sur x على بويسونس n راهو الاف بريم de x نتاعنا ايغال موان n sur x على بويسونس n بلس 1. هذوما هما لي تخوا فورمول. نعاود نفكرهم. كي تبدا عندي f de x ايغال racine de x راهو f' de x égale x' sur 2 racines de x. كي يبدا عندي f de x égale 1 sur x راهو f' égale moins 1 sur x au carré. وكي يبدا عندي f de x égale 1 sur x à la puissance n راهو f' de x نتاعي تطلع لي moins n sur x à la puissance n plus 1. توا باش نتعداو لي زيكزامبل. باهي نبداو بالاكزامبل الاول. مثلا يعطيك f de x égale à racine de x plus 1. هذه racine ولا مش racine؟ قلنا شنو القاعدة نتاعنا؟ هاوي نرجع القاعدة نتاعنا كي يبدا عندنا f de x égale racine فما فونكسيون داخل حاجة لداخل راهو f' de x égale x' sur 2 racine de x. شنو نطبقوا نفس الشيء. وين الاكس الداخلانية؟ هاوي اللي الداخلاني دونك f' de x الداخلاني اللي الداخل بريم x بلس 1 بريم سور 2 ونعاود نفس الشيء هذا 2 راسين دو x بلس 1. دونك x بلس 1 بريم هي شنو؟
هي اكس بريم، هذه نفسرلك مبرر ما تكتبش هكا طول تخدمها، بلس ان بريم سور دو راسين دو اكس بلس ان. باهي اكس بريم قلنا كي نشوفوا الفيديو اللي فات شكون يقول لي اكس بريم قداش ايغال 1 تري بيان تساوي واحد خاطر هي فاريابل بلس ان بريم. ان شنو يمثل هذا؟ كونستانت، دونك ديريفي دون كونستانت ايغال ا كوا؟ زيرو. تري بيان sur 2 racines de x plus 1 يتعاود نفسه ما نجمو نعملو له حتى شيء. donc 1 plus 0 قداش 1 sur 2 racines de x plus 1. alors f prime de x égale وصلنا اللي هي تساوي 1 sur 2 racines de x plus 1. d'accord. باهي باش نعطيكم اكزامبل اخر باش نزيدو نفهمو. deuxième exemple يبدأ عندي f de x égale racine de x au carré plus 2. d'accord. donc f prime de x شنيا راكو نتوما الداخلاني prime x plus 2 plutôt prime sur 2 racine de x au carré plus 2. deux fois نعاود نفس الفونكسيون اللي عطاها لك. باهي قلنا x au carré plus 2 le tout prime هي شنيش نقسمه x au carré prime plus 2 prime هكا ولا sur 2 racines de x au carré plus 2. d'accord. donc x au carré prime قداش x à la puissance n قريناها المره اللي فاتت نهبط الان عندي شنو هو 2 n fois x à la puissance n moins 1 معناها 2 fois x à la puissance 2 moins 1. نطبق قواعدي فقط لا اكثر لا اقل. تحفظ قواعديك وتطبقها من كثر ما انت مثلا تخدم لي زيكزارسيس اكد لك القواعد تحفظ وحدهم معناها مش تقعد تشد ورقه تقعد تحفظ فيهم هكاك، لا من كثر ما انت تطبق الموضوع هذاك تحفظه. بلس دونك 2 بريم ديريفي دون كونستانت قداش 0 sur 2 fois racine de x au carré plus 2. donc égale quoi 2 fois x à la puissance 2 moins 1. 2 moins 1 égale 1. donc 2 à la puissance 1 plus 0 هذاك اللي علينا فيه sur 2 racine de x au carré plus 2. عندنا 2 من فوق و 2 من الوطا يتشطبوا donc تقعدت لي x sur racine de x au carré plus 2. d'accord. تاو باش نتعداو ليكزامبل اخر. troisième exemple يبدأ عندي ال f de x égale 1 sur x à la puissance 3. قلنا كيما وريتكم قبل dérivé d'une fonction 1 sur x à la puissance n باش نمدها لكم هاهي 1 sur x à la puissance n dérivé نتاعها f prime de x égale moins n sur x à la puissance n plus 1. نعاود نطبق نفس الشيء. الان عندي اني قداش 3 في عوضك الان شي نجي نعوض 3 فقط. donc f prime de x égale في عوض الان عندنا 3 donc اني في القاعده نتاعي moins n donc توا ما نكتبوها moins 3 sur x à la puissance n plus 1 donc 3 plus 1 مفهوم. donc égale moins 3 sur x 3 plus 1 égale quoi 4 moins 3 sur x à la puissance 4. d'accord. quatrième exemple يبدا عندي مثلا انتم مش تقولوا لي توا هذه 1 sur x à la puissance 5. ترك قولوا لي هاي نستنى صحيح f prime de x égale الان هاو الان moins n donc moins 5 sur x à la puissance 5 plus 1 n plus 1 5 plus 1 donc اللي هي تساوي moins 5 sur x à la puissance 6. ان شاء الله يكون الفيديو مفهوم، ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم. ان شاء الله الفيديو الجاي يكون على لي زوبيراسيون دو لا فونكسيون كيفاش وقت يكون عندي f plus g f fois g f sur g شنو ما لازم تعرفوا نخدم على حاجات مهمه. وراهو نقول لكم ناكد لكم راهو الخدمه هي اللي تجيب
سوغ انترنت تلقى برشا برشا اكزرسيسات تنجم تخدمهم ويعاونوك برشا ويساعدوك. تنخلي لكم في الصندوق الوصف دي سيري ولا دي زيكزارسيس نعرفهم تحفونين باش يساعدوكم. جست تراجعوا مليح وتحفظوا قواعدكم مليح وتشدوهم مليح. ناكد لكم فما حد شي صايب. داكوغ، نقول لكم توا باي باي، وما تنساش تعملوا ابوني وتحطوا جيم. باي باي.